ما شاء الله ما شاء الله. عربية منو؟ ايه ده عربية المخرج جاي استقبال الاستاذ شلاقة. شلاقة؟ هاي ودي بيها التلفزيون. شلاقة دي كان كلمة فتحت معاه. عبر عبور جد ما شاء يا الله. الليل اركب معاه من هنا للتلفزيون. قدام. يا فلسفة. نعم يا مدير. كيف؟ الحمد لله. عملت لي شنو يا اخي في الموضوع بتاع المذيع يا اخي؟ والله يا احنا مدير، خاشين على الهواء بعد 10 دقائق و15 دقيقة. والله يا مدير المذيع المفروض يقدم البرنامج تليفونه مقفول. كيف يعني مقفول؟ مقفول كيف يا اخي؟ نحن باقي لنا 10 دقائق و15 دقيقة. كلمتك انا من كم مرة يا اخي؟ قلت لك تأمن لي على المذيع. ما تيجي مشكلة، تقول لي ما في، كيف يا اخي؟ ما مشكلة. هسه في لا إله مذيع إلا متوفر الله. اسمه شلاقة. شلاقة؟ والله من اسمه ده شكله حيخرب لي الوطا دي كلها. لا زول موهوب وعن صغر، كان معي في المدرسة. يعني ضمانتك انت؟ والله يا مدير الزول ده زمان كان يعني موهوب وشيل جوائز ومتفوق في مدرستنا. عن صغر انا ممكن يعني اضمن لك. خلاص جيبوا لي هسه عشان انا اعمل لي interview نشوف. كويس. انت شلاقة؟ ايوه يا استاذ. وده شنو اللابس ده؟ عندك مشكلة؟ انا ما مشكلة، انا جاهز. دي سيداريه ثانية. برضه سداري؟ ما ده ال style. ادينا نموذج. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. البرنامج اسمه شنو يا استاذ؟ برنامجنا اسمه طيور الغربة. بسم الله الرحمن الرحيم. السادة المشاهدين في كل مكان. بس خلاص يا فلسفة. نعم. تعال وديه ال location الخارجي سريع. تمام يا استاذ، الله يكرمك. الله يبارك. الله يديك العافية. تفضل. الله يشتغلك. تفضل. والله مشاكل بس غاية الحين. يلا يا شل. شلاقة ما تخزني، انا معتمد عليك. ابشر، هذا اعتمد عليه ثابت، ما تخاف. خش في بطنك بطيخه معفنه. ها؟ يا اخي مش ساكت، لكن عندي طلب صغير. ده ما برنامج عن الطيور المهاجره، صح؟ ايوه. بس يعني ناس حلتنا ده خليهم يجوا يشرفوني بورقه وكذا. كويس. خلاص يلا. كويس، يديك العافية. كاميرا جاهزة؟ أنا ليه الكاميرا دي حسبها بتصور كذا وأنا قاعد بجهز؟ يعني طلعت حقيقة، يعني إنه من قبل أنت بتصور كذا، جنى ده أحوص. بعدين يا شلاقة اديني معاك كلمة. خلاص صور، يعني إحنا هسه على الهواء مباشرة. وانا يا شلاقة ها؟ حببت في فرنسا. بالله. اهي. أصول نيجيريا. اي عشان نيجيريا كده. ما تنسى. وانا بدي اسلم عليها لكلهم في تنبول. يا سلام، حي الوطنية. خلاص يا جماعة أصبر يا شلاقة خربت بيتي، الله يخرب بيتك. ما خلاص نحن دقشنا الهواء ده تاني، والله الهواء بيضربنا. اصبر يا زول، خير من الهواء يضرب بجي الشغلة. تقول ده فاتح صح؟ يا بنات بسم الله. البرنامج اسمه شنو قال؟ الطيور المغردة. لا ما الطيور. طيور الغربة. yes. اهو. هاي. طيور الغربة. لا. ولما نقول طيور الغربة بمعنى السنابر والكليلي. انقروا. دقيقة. السمبرية. السمبرية صح؟ السمبرية هاي. العشيشة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طيورنا المشاهدة في كل مكان على امتداد الأعالي والجبال وأفرع الشجر. نحن بنقول للطيور إنها يعني لما تجي راجعة من غربتها يعني ما تجي تخرب أعشاشنا. ونقول للطيور المهاجرة إنها تركز لما تجي يعني تبني عشوش عشوشة عش عشة، ونغني لهم يا طيور يا مهاجرة جيبي لنا التحية. الله يرد غربة كل طيرة قاعد في بلد الحيرة. السلام عليكم. ضحكة ونص وجعة، الاسم جا من فرحتنا في بلدنا رغم وجعتنا. حاولنا نطرح قضايانا بشكل مختلف، قلنا في كل مرة نتناول قضية، في كل حلقة يكون في ضحكة لكن نص وجعة. محتوانا بسيط، إنتاجنا كان إنتاج شخصي، تعبنا وفترنا شقينا عشان نحاول نقدم شيء بسيط في رمضان ونحن من داخل كرري، أرض الصمود، أرض الانتصارات. فرقة ليالي الكوميديا، ضحكة في الزمن الصعب.